سلام بنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. نسلم عليكم وحده بوحده بلا ما ننسى حتى وحده. اليوم حبيت ن présenter لكم هذا الحانوت، حل جديد في دويره تبع الجزائر العاصمة، bien sûr اللي ما تعرفش. Voilà، عنده حاجات بالبزاف، جاي كيما القواس قدام اللبان. اللي تعرف دويره راهي تعرف. Voilà، راني عطيت لها le repère، sinon عيطوا في ال numéro هذا اللي راكم تشوفوه على الفيديو، في الفيديو نكتبه لكم، وعيطوا باش تلقاو la localisation. بزاف سقسيتوني على les batteurs، profitez هاد الحانوت حل جديد، الاسعار راهي جد مغريه، c'est pour ça حبيت نصوره لكم. سقسيتوني على les batteurs، voilà، عنده Moulinex، عنده بوش، عنده في البومان تانيت، وكل واحد وسومتو هكذا يا اخي، سومه على حسب les marques وكل وحده ومقدورها. ننصحكم تبداو توجدوا من دوكا. على بالي حتقولوا لي رمضان مازالو بعيد، بصح انا نقول لكم ما تخلوش حتى دقيقة الاخرى تاع رمضان وتبداو تسقسيو فيا، لخاطرش تلقاو الغاشي والاسعار راح يزيدوا، وحتى اذا ما زادوش الاسعار راح تلقاو الغاشي وتتلف لكم تشرو n'importe quoi. Donc بداو نقصوا عليكم بالحاجة، فهمتوني؟ Voilà، كيما راكم تشوفوا عنده شوية l'électroménager، بصح l'électroménager الصغير هكذايا، كيما اللي تحبوهم في الكوزينه، les mixeurs، ال hachoir مثلا، ال batteur، هادو كامل راهم عندهم، ال panineuse. Voilà، شوفوا هدايا شحال شباب تاع الفينيغريت والزيت. انا نحب هاد le style تاع le bois، ال bambou مع ال blanc، يجي بزاف شباب، وانا راني معتمدة هاد le style هذا في داري. وعنده حاجات واحد اخرين، parce que على بالي الاذواق تختلف، بالك الاذواق تاعكم تختلف على الذوق تاعي، donc هذا عنده كامل الاذواق. كيما هاد ال service بزاف شباب، على بالي يعجبكم. Les prix راكم تشوفوا فيهم، ديروا capture d'écran و zoomيو على le prix يبان لكم. هاد les assiettes يتباعوا هكذا كامل ensemble كشغل série، صغار، ماشي صغار بزاف، تاع تقدمي فيهم الحلويات، surtout في العيد هكذا تلقاوهم ولا المناسبات، يعني en général الثمن تاعهم معقول، parce que فيهم بالك ستة صغار، ماشي صغار، genre l'assiette moyenne plus الكبير ديالو. هادو ما par exemple يديروا 70 وعقيله، مانيش نشوف مليح، désolée. يتباع بالواحد. كاين هاد les services هذاك style شغل موزايك، كاين هذا اللي يحب ال doré. Voilà، و les prix راهم قدامكم، راكم تشوفوا فيهم. عنده كامل. انا par exemple هذا عجبني، انا هذا عجبني simple. Voilà، نميل كترا الحاجة simple انايا. Voilà، كي راكم تشوفوا 610,000، فيه تاع القهوة كحلة وفيه تاع قهوة حليب، يعني هذاك هو 610، très bien. انا نشوف بلي الثمن معقول. كاين هادوما تانيت، voilà، وكاين هذا تاني، وعلى حساب كل واحد والذوق ديالو. هادو تاني بزاف شابين، دوك نوري لكم تاني من بعد تشوفوه، مع هو présenté مع les thermos، يعني عارف ي marier بين les thermos و les services اللي عنده. انا هذا يعني عجبني، malgré que انا نميل كتر لل blanc، mais هذا بهاد la couleur beige، شغل marron beige، بزاف شباب. وعنده تاني واحد اخر في ال vert، ماشي هذا ال vert، دوك تشوفوه شوية هكذا، تشوفوه في la vidéo، بزاف شباب. كاين هادوما تاع les jus، تاع les boissons، يعني تاني بزاف شابين، يعني simple، حاجة simple وشابه و présentable يعني. Voilà، انا هذا اللي عجبني يعني الكثرة. Voilà، وكاين اللي يحب حاجة كيما يقولوا plus sophistiquée، هاو عنده تانيت، هاوليك كامل الالوان والاذواق والاشكال راهي عنده، يعني عنده بزاف سلعه شابه. ننصحكم انكم تزوروه اذا قدرتوا، اذا ما قدرتوش وعجبتكم كاش حاجة، bon هو التوصيل Alger et les environs، يعني الجزائر العاصمة والضواحي، المدن اللي قريبه ليها، mais sinon مازال ما دارش la livraison 58 ولايه. Voilà، هادوما les thermos يمشوا بالزوج، يعني اذا درتو capture d'écran، zoomيتو، شفتو le prix، ماشي تاع واحد، تاع اثنين. Voilà. هاو دايرهم كوبلاهم كامل كما يقولوا. voilà، شوفوا هذا شحال شباب، بزاف شباب، ال beige وال blanc تاعو تاني بزاف شباب. يعني قلت لكم عنده بزاف les modèles. او فتح جديد، profitez، الاسعار ديالو راهي بزاف مغريه. voilà، كاين هاد les thermos تانيت، وكل واحد و سمتو وكل واحد وش يحب يعني. voilà، كاين هاد les tasses تاني يتباعوا بالواحد normalement، اللي تكسرت له une tasse ولا يقدر يشري بالواحد. كاين هاد الكيسان تاني تاع les boissons، كاين هادوك القرع normalement يحطوا فيهم الحليب كي قعد لك ولا jus ولا شربات ولا. voilà، هنايا هادو يتباعوا وحدهم. Voilà، هاد les services تاني، شوفوا قلت لكم يعرف ي marier entre les thermos و les services، mais normalement كي تحبي تشري service وحدو وتحبي تشري تيرمو تشري تيرمو وحدو، يعني ماشي شرط تدي كلش، هو برك pour يمد افكار. Voilà، هاوليك هذا تاني هاد les services يعني راهم cassés. Voilà، انا هذا اللي عجبني، شوفوا هذا بزاف عجبني شباب، وجاي اللون تاعو يشبه لهاد les thermos. Bon، هو الضو هنايا راهو يوري les lustres لواحد la cliente، c'est pour ça الضو راه ينقص ويزيد، mais الالوان قدامكم تبان بزاف شابه. كاين هادوما تانيت، هادو بنتي تموت عليهم، وين تشوفهم تقولي شري لي واحد. Voilà، كاين هادوما تقدروا pour garçon et pour fille، وهادوما pour fillette ولا ليك انتي، وعلاش لا لا تشربي فيهم. هادوما تاع كيسان تاع الحليب مصور فيهم بقرة، وكاين هكذا d'autres يعني موديل تاع les tisanes تاع قهوة حليب، les jus. هادوما normalement porte-manger هكذا. Voilà، اللي شدو سخانة اذا كنتي خدامة وحبيتي تدي معاك، ولا الزوج الكريم يحب تحطيلو فيه الماكلة. كاين هادوك شفتوهم جازو هادوك les mixeurs ولا voilà تاع كابوتشينو، هادوما تاع les vinaigrettes، هادو تاني pratiques، انا يعجبوني. كاين هادو les cuillères pour enfants. كاين هادوما شوفوهم يبانو لكم زجاج، انا حسبت لي genre céramique، mais هما non، هذاك الجاموس شغل هذاك البلاستيك اللي ما يتكسرش. كاين هادو normalement تاع les cuillères ولا تاع الشمع، انا والله ما عرفت تاع من، نتوما قولوا لي في les commentaires. كاين هادو تاع لاتاي، وكاين هذاك البقرة هاو جاز تاع لاتاي بزاف شباب تانيت. كاين هاد السكريات تاني، يعني قلت لكم عنده بزاف الاذواق، فهمتوني؟ يعني اللي تحب ال simple تلقى ال simple، اللي تحب ال doré عندها مثلا مناسبة ولا عندها البنات جاو يخطبوهم، voilà. وكاين ال simple voilà تاع دايما. Voilà، انا هذا تاني عجبني. انا نقول لكم واش عجبني، انا toujours نميل لل simple، راكم تعرفوا الذوق ديالي، mais هو عنده. وهذا الحانوت يعني هو beaucoup plus تاع ماعن لوكس، يعني beaucoup plus. Voilà، عنده la déco تاني بزاف هايله، دوك تشوفوها يعني كملوا la vidéo، بزاف بزاف عنده عفايس تاع la déco بزاف شابين. شوفوا هادوما normalement تاع الحلوه، مانيش غالطه، وهادوك les assiettes الصغار، هادوك les sous-tasses تاع فناجل تاع لاتاي، اللي شرات فناجل تاع لاتاي لا les sous-tasses تاعهم هاي تقدر تشري بالواحد. هادوك les séries تاع اسمو هادو تاع les épices بزاف عجبوني. راني نقول لكم انا وين عجبتني حاجه راني نقول لكم عليها، نقول لكم الذوق ديالي، bien sûr كل واحد الذوق ديالو. عجبوني هادوك تاع les épices يجوا مع هادوما. Voilà، شوفوا شحال شابين. كاين هادوما الربعه، voilà، وكاين هادوك ثلاثه تاع لاتاي والقهوه والسكر، بزاف شابين. كاين هادوما تاني normalement تاع الحلوه، voilà، وصحوا لي راني غالطه، هادو normalement تاع الحلويات تحطي فوقهم حلويات. Voilà، بزاف تاني شابين، مناسبة خطبة هكذا. كاين هادوما المواس هادوما مع المقص ديالهم، كاين هاديك تاع le bois وكاين منا ماشي تاع le bois. كاين هادو تاني تاع les épices وتاع القهوة والسكر ولاتاي. Voilà، كل واحد اني. قدمت دنيت باش تشوفوا les prix. كاين هذوما تاع salle de bain بزاف شابين، هذوما مخدومين بواحد le plastique. انا déjà عندي عفسه منهم هكذايا، genre ما يريحوش، même يتعمروا بالماء ما يريحولكش. شتو هذاك ال problème تاع ال salle de bain، genre الحاجة تريح. Non، هادو هايلين. كاين هادوما les assiettes تانيت، genre style. Voilà، لحقنا la déco. Bon، la déco صورت لكم هكا شوية من بعيد parce que عنده بزاف مرايات، تما باش ما نخرجش في المرايا، donc صورت لكم من البعيد هكذا، عطيتكم نظره شامله. Mais هو عنده beaucoup plus، عنده بزاف هاد العفايس هكذا، les cadres، السوايع، les lustres. راني صورت لكم شوية les lustres، كملوا la vidéo تشوفوهم. المرايات عنده اشكال وانواع، يعني كل ما ندخل نلقى مرا تشري مرايه. عنده هذوك المرايات الكبار، genre هكا تشوفي فيهم كامل روحك تاني عنده. وعنده هاد المرايات تاع ال couloir، وكاين normalement تاع salle de bain، عنده تاع salle de bain. عنده تاني هاد السنيوات، voilà، شغل كاين هادوك الكبار شغل السني كيما حنا نقولوا السني، وكاين non سنيوات عادي. كل وحده le prix تاعها، كل وحده وسومتها. عندهم هادوك les كيش نقولوا عليهم، miroir، plateau miroir. Voilà، ما دنيتش بزاف باش ما نخرجش وصورت لكم. Voilà، عنده اسمو كروني الفوانيس، فوانيس رمضان. اللي تحب تشري فانوس رمضان، انا ننصحكم هاي المراية الكبيرة هذه، بزاف اللي شفتهم يسقسوا عليها. ما صورتها لكمش من القدام باش ما نبانش، d'accord. شوفوا هاد الشجرات الصغار تاع la déco بزاف شابين، انا عجبتني اللي في ال jaune هكذا، تشوفوا قدامكم بزاف شابه la couleur تاع ال jaune مع ال vert، طبع كيما يقولوا. كاين هادو تاع شفتوهم تاع الحلوة بزاف شابين، هامليك les lustres، كاين simple وكاين شوية sophistiqué. هادو ما عنده تاني هادو les lampes، les veilleuses de coin اذا يسموهم هكذا، الله اعلم. وهامليك les lustres، يعني les lustres عنده اشكال الوان ويزيدوا الضوء يتبدل. شفتو من قبل كان يزيد يبدل في النوع تاع الضوء، صفر، ابيض، كيما تحبوا. يعني عنده بزاف حاجات شابين. باش ما تجيش la vidéo بزاف طويله، روحوا واكتشفوا نتوما الحاجات اللي تحبوهم وحدكم. نتمنى لكم فرجة ممتعة والى الملتقى ان شاء الله.